لك هاي انت تشخور. ارجع نام. هالست لا كبير ولا تشتغل عماله 24 ساعة نايم. تنزع كم صلاة. نام هنا. خلنا اروح انام يما ابوي احسن لي. بدت علي يا ولك. قم. مالغولي رحت لانوار يشخر، اجيت لابوي هم يشخر، وين اروح ما تقول لي؟ اروح انام يم امي. هلا حياتي هندر شلونك؟ اقول لك هاي التقسيط مالت الثلاجة، بس الله عليك مو يبين شيرجون انا جايبت لك فلوس لان انا بقيتهن منه. يلا حبيبي رايحة. رحت لانوار يشخر، اجيت لمالغولي يشخر، اجيت ستي لقيت السولفين وين سيد هندر؟ سيد هندر داخلين ببختين، وين نروح؟ مويه باردة. مويه وين رقم على العذاب؟ جاوب بسرعة بردان. الو السلام عليكم على عذاب. رحمن ربك تعال خذني الدار اليتام، بس خليك بدون تصوير ترى انفضح، يعني ما تجي الا تصوير. يلا رحم الله والديك راح انام بالمرافق. الناس بعد ما تسوي شي لله كله تصوير. It's the one and only Eagle Double G. You know I'm mobbing with the D.R.E.